يا حارس، يا حارس، يا حارس، وين المتة؟ تفضل وليد بيك. عفوا، مش عفوا، بل عفوا. رامينجا، رامينجا، يا كرد، السريلانكيات ما بيسمعوا. رامينجا. Yes mister وليد. رامينجا، فوتي على المطعم. بك شي مستر وليد؟ لا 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 لا، فو فو فوتي فوتي على المطبخ وجيبي لي كباية مي. يا كرد، وين وائل ابو فعور؟ نادولي وائل، يا وائل، يا ابو فعور، يا وائل. يا هلا يا هلا بوائل. يا لهون لهون على كسر المختارة. لوين بدي اروح؟ لوين يا كرد؟ العين العين، مش العين، بلا العين. لوين مقبع بالركيد وليد بيك؟ كلهم صاروا بالكسر. وعم وهاب، حتى رمنجا صارت وعم وهاب، مش وعم وهاب، بلا وعم وهاب يا كرد. انت مهووس فيه وليد بيك من لما قال انه اول صاروخ رح ينزل بقودة نومك بقصر المختارة. معلش وليد معلش. يا حارس، يا رمانجا، يا وائل. نعم. شفت وليد بيك؟ عادي، ما بيهون شيء. بده يكون كنت محرور، محرور مش محرور، بلا مح يا كرد. على قولة سيد تمام، يا ماما مش يا ماما، بلا يا ماما.